لله، الحمد لله، رجال الامن تمكنوا من اخراج وانقاذ هاد الشابة من الاغتصاب او القتل. تحية كبيرة لرجال الامن الوطني. شوفوا شحال ديال رجال الامن الوطني اللي كانوا مجندين من اجل انقاذ هاد الشابة اللي بلغ عليها واحد السيد كان دايز من هنا وشافها بانها تم الاختطاف ديالها ويدخلها لهاد الفيلا المشوه. إذن كيف ما كتشاهدوا معنا مشاهدينا الكرام، راه تم ايقاف عدد من الاشخاص داخل هذه الفيلا، وحتى هما غادي يتم الاخراج ديالهم ونقلهم الى مصلحة الشرطة. لا.